سامع سيد؟ علاوي سكران؟ ليش؟ تفضل حبيبي. يا اخو سعد. ها مات علاوي؟ ولك علاوي؟ ها محسن خوي شكو؟ طيب علاوي هسه تليفون دق علي رقم غريب، يقولون سعد ميت بالشارع. محسن خوي احنا شو قاعدين بالايجار وحتى بيت بعدنا ما مشتري، بكت اهل الخير يدفنونه. انت تشوف؟ هذا خابرنا وقال راح اجي وصار 3 ايام ما جاي، دخل يطير. اخويا مهند الله يساعدك. هلا مار، الحمد لله على السلامة اخوي. اخوي الله يسلمك، ردت اسالك عن اخوتي قعدوا ايجار بنفس منطقتنا وما ندلهم بعد وفاه مرحوم سعد. يا مرحوم سعد ماهر اخوي، خليني اسوي لك السالفة كلها. محسن؟ علاوي سكران؟ ليش؟ ليش سكران؟ ليش؟ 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 سكران؟ ليش البعد والحب بجيتوا لي حبكم؟ ليش البعد والحب سكران ابو حسين يا والقاعد قبال. اندق الباب علاوي، خلينا نشوف وقفه. ولكم هذا ما رجع بساعة لبسه اسود بساعة. هلا بك اخوي، هلا بك، تفضل. هلا اخوي، هلا هلا. شنو اخوي؟ شو سلامك بارد؟ اي شلونكم ما لونكم؟ ان شاء الله زينين. سعد شلون صارت موته؟ وين صارت دفنته؟ الف رحمه على روحه، الله يرحمك يا سعد. هلا بالحجي. ها سعد. سعد اللي بصمتوه على بيعه البيت. هذا سعد اللي طلعتوه بليلة ظلمه وخليتوا الناس تتصدق عليه. علي مالك اهلنا من ماتوا وكنا صغار، بس هو سعد الربانه ودارانه. محسن ظل بسوالفه مكسرة، لا اخوتنا انتم ولا نعرفكم، وحد الله ما بيننا وبينكم. يلا اخوي، يلا اخوي.